بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، تحفة. بالمناسبة نذكركم هدايا وشنو خونا؟ ال cornet. الله يبارك، شوف شحال كبار ما شاء الله. نعطوكم ناصر هكذايا راكم تشوفوه National Geographic، تحفة. الله يبارك. Bon هذا بالمناسبة كان مروض 100% فقط، يعني كي حطيناه مع الجماعة و ça fait longtemps ما خرج، bien sûr مسكين يولي paniqué شوية. لهدايا المربيين تاع الطيور يعني لازم تولفوا الطيور تاعكم chaque jour تخرجوهم وكل شيء باش يولفوا لكم. الله يبارك، ça fait plaisir.